سمعت. ما تسمعش. نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لنا على التعطيله، وشكرا بزاف على التفاعل ديالكم في القناة ديال اليوم. تفاعلتوا مع كومونتيرات زوينين وكان تفاعل عجبني الصراحه، واخا ما ساليناش باش نديرو فيديو اخر، ولكن الريم كتفرج عليا راسي نديرو فيديو، جي نديرو فيديو، جي نديرو فيديو. قلت لها ان شاء الله ان شاء الله. وكاين الاولى جاية في الطريق قالت لي اجي نتحداك نصايبو انا وياك حلوة كيكه وتقول لها طلع زوينه. قلت لها بسم الله ماشي مشكل، ال domaine ديالي شوية طيب، ولكن ما كنصايبش الحلوة وشي الكيكه ما كنعرفش، ما كنعرفش ولكن ماشي ال domaine ديالي، ماشي اختصاص ديالي، الاختصاص ديالي داكشي الاخر. ما علينا، اتفقنا ما اتفقناش وكنعاودو نتفقو. دابا غنديرو خطار انا وياها، لا يدير ما خصو يدي شي حاجة. شنو نديرو؟ غادي نديرو 100 درهم. اللي غادي كاع les commentaires غادي يقولوا انه هو احسن من الاخر غادي يدي 100 درهم. بشرات. وكاين خويا خصكم تحكموا ولا عاد ماشي هي تعز عليكم واش بقى فيكم وجبنا ليا ولا انا تجيو مني حيت كتعرفوني زعما عزيز عليكم. لا، اللي بانت لكم الحلوة ديالو نتوما ما تذوقوش غتشوفوا غير الشكل تقولوا هذه زوينة هذه خايبة. المهم انا قبلوا عليا حيت هذا ماشي ال domaine ديالي، ما عنديش مع الخلاط كذا، انا عندي مع العافية وداك العالم. ماشي مشكل اخوتي، ان شاء الله غادي نوجدوا هادشي اللي بداكشي اللي عندنا. ما حيتاش كاع ما تقديناش. تقدينا. حيت كنقول في الطريق كنا في دارنا، هي دار الوالدة ودار ما عاد كنا جايين للدار عندي، عاد قلت لي وكان الليل ديك الساعة كلشي ساد، داكشي اللي عندنا نقضيو به ونشوفو هادشي، نشوفو كي كنا كتخرج والسلام عليكم. ما علينا. المهم ما غاديش نلبس، ما غاديش نطيب انا هكا، خصني نلبس الكسوة ديالي. المهم خليكم معايا ندير واحد الدورة باش نلبس الطابليه. الله تكون صدقات في المونتاج اخوتي، كي ما عرفت هادشي، ما عنديش مع المونتاج ديال هادشي هذا. المهم خصني نبداو دابا نوريكم شنو عندنا. تعرفوا ما كتقولش عندي ما عندناش عندك ليمون بزاف، عندنا غير واحد. مشينا عند اخت ريم ومشينا للدار وجبنا كاع دوك الليمون اللي لقينا عندهم، درنا عليه واحد جبنا داك الليمون كله. هذا واحد وهذا جوج وهذا ثلاثة، لا هذه الشباكية ثلاثة ديال الليمون كاينين. وهذا الليمون عطاني ولد علال، شكرا ولد علال عطاني الليمون. مشى العربية طلعت عطاني الليمون، شكرا ولد علال المجنون. ما علينا خوتي، ريم ما زادش هذا، قالت لكم نطيب في هذا جا صغير ومحكوم في مروكو، ما نطيب في هذا. لا خلينا على ماشي مشكل. المهم هادشي اللي عندنا هنايا غنوريكم شنو عندنا باش نكملوا الفيديو، ونتمنى يعجبكم ان شاء الله الفيديو ونكونوا تحت حسن الظن ديالكم. انا كنعرف نعبر وكلام تاع ماشي مشكل. الليمون كاين، حليب كاين، بيض كاين، خمار كاين، غرميه كاينه، خل كاين. دير الخل. كاين فخ كيكة كيعاونها. فران كاين، قلت لها ديري الفران يسخن، ما دارتوش، غادي نديرو يسخن باش داكشي يطيب بزاف، ماشي مشكل. نبداو ان شاء الله الفيديو اخوتي ونستناكم. جيو مني، يلا خليكم مع المقادير. المهم بغيت نقول لكم بعدا قبل ما نبداو هذا الشيء كامل، شكرا بزاف على الكومنتات الزوينين ديالكم في الفيديو ديالي، انا عطلت في الاول، وشكرا على ديك الهضرة الزوينة، وشكرا حيت هكا شجعتوني باش نعاود ندير لكم فيديو اخر. عطلت هاد الايام مشغول بزاف، كيصور الفيديو، كيصور الفيلم ديالو، وكل مرة كنقول اجي نصورو تيقول لي بلاتي شوية، بلاتي حتى غدا حتى لبعدو. ودابا طاحت لي في بالي، قلت لها عرفتي شنو غادي دير دابا في الليل، ما كاين ما يدار، اجي ندير انا وياك انت كيكة وانا كيكة، نشوف شكون غادي يصدق ليه فينا. وهذا الشيء اللي غادي ندير به دابا كيكة راه غير قبلوا علينا، راه داكشي قدينا غير بهادشي اللي كاين في الدار، حيت ساكنين في واحد البلاصة ما فيهاش بزاف د الحوانات وبزاف ديال المحلات وداكشي. المهم اللي عندنا في الدار خدينا به. كنتمنى تعجبكم الكيكه ديالي، انا اختاريت هذا حيت صغير. يلا قول لهم شنو ديري، قول لهم ما شنو ديري. غاديش يحشمني. المهم غادي ندير فيها جوج بيضات وغندير فيها كاس ونص ديال الحليب، راه درت غير كاس، دابا شوف غندير كاس ونص وكاس مع مش ديال الزيت وكاس سنيده وثلاث الخمارات وفانيليا وحده. وهذه راه كانت عندي من واحد الكيكه درتها شحال هادي، شاط ليا شوية، غادي ندير راه فيها. جبت لك واحد. بصح. ها هو هنايا كاع ما بغيتش ولا. قلت لي جيب لي الاخر، وقلت لها باش جبت الزيت، قلت لها انا الصغيرة السكرات الصغيرة ودير على الكاسك هنايا ورانا كنبان. المهم هاك ما بغيتش نوريك. قلت لي جيبوا لي، انا بقى غير شوية. كنت باغي نخلع ساعة نسيت وبلي راه جبتو. ها هو يا شكراً، شتي شكراً. راه الزيت اللي جبت اخوتي، وهي كتقطر زعما هذيك زعما دير لينا شي حاجة. هي مشات زربات على الكاس ديالها، لا زربات على الكاس ديالها وزعما راه قوالب. عليك الله يرحمك. دابا يلا بداي قولي لي شنو دير. دابا كتوريكم حتى رمضان جاي الناس اللي ما كيعرفوش يطيبوا كيكة حتى هما يطيبوا كيكة. غير داكشي دقه ومطرقه اخوتي. يلا سير. ندير البنات اللي شاف شي خطا شي حاجة شي هادي بلا ما critiquer. ديروا بحال ما شفتوا والو. راه ما قلتيش بسم الله. بسم الله. حيت البيض راه بسم الله. خصك تقول بسم الله عاد هاد تحلو. البيض اللي عندنا حنا راه فيه دوك جوج من دوك الصفرين. جمحاه، بيضة فيها جمحاه. كل واحد يدير ها داكشي. ماشي جمحاه. غنبداو نطلعو هذا هو الاول. حلوة، كيكة ماشي حلوه، كيكه. المهم اخوتي، حتى لهنا غادي نخليو ريم بما تحطها. كتخمرش واقيلا ياك؟ لا، هي دابا شويه، غير بعد ما يسخن الفران. شعلتيه بعدا؟ يلا ما شعلاتو بالله. ماشي مشكل. المهم خليكم معاه واجيو عندي انا. الليمون ديال ولد علاش صدق طري فيديو هنايا باش تعرفوا ما عولينش. الليمون جا في الطريق، كلشي جا في الطريق، ماشي مشكل. غادي ندير دانون وغادي ندير سنيده بزاف، هي ما درتش بزاف واقيلا، غادي ندير هادشي كامل وغندير ثلاث البيضات. المهم خليكم معنا نشوفوا هاد العالم كيفاش غيصدق. الله الحال، بسم الله. وري وري، انا ما عرفتش اخوتي واش كتصدق جوج معاك ولا ما كتصدقش، الله اعلم. المهم ندير ثلاثة ديال الفلالس، ها هما. الله، زيد زيد زيد، صافي. وغادي ندير السنيده، ها انتم اخوتي، اللي بغى يمرض بالسكر، اللي بغى يمرض بالسكر تبعني، ما علينا. هذا كيسخن، حيد. الحمد لله. سيري بعدين من الكاميرا وعاد. باش تقول لي يرحمك. يرحمك الله، يرحمك الله. لا، هادشي pas touché. المشكل شوفوا، عطيني نهضر معاهم، عطيني. شوفوا، ماشي مشكل هادشي ما تيهمش، هادشي اللي فيه كاس الزيت، الزيت هو كاس، هادشي ما تيهمش، هادشي اللي كيجلخ. المهم هو النتيجة. شو المهم هو النتيجة. هي كده انا غنصدمها، ما تبقاش توريهم هنا، انا عندي مهم هنا، انا ماشي باش مشكل. نوريكم جو الكوارث، انا اللي كنوريكم. انا نوريكم الحلوة كي دايره، غنطلع عليها حلوة مهيبه. نوريهم. وريهم وريهم. صافي، وريهم لي انا، وريهم انا. شوف انايا، شوف. أنا انا حيت مراتك غادي نفكرك في الملح. الملحة غنديرها، ما تفكرانيش اختي، المسابقة هادي، تفكرانيش في الملحة. وحق الله الا قبل ما نبدا الفيديو قال لي فكريني فيها، اقسم بالله. ناري، لا عندك تلوحه كامل. وسوقك حلوتي. ويلي ويلي. حلوتي، الملحة، اللوح نص كيلو ديال الملحه، ما يذوقوش هما الملحه. ما نشوفوا الشكل حنا باش نلعبوا عليه نديروا هاد الاتشاويش. ما علينا، وريهم شنو غنزيد. ها انتم، غنزيد الليمون، ها هو ديال ود علال، غنشوف. شكرا خويا ود علال، والله ويطلع عندك كيكة حامضه، هي تنسد لك البيار. ها هو الليمون، وغادي نديرو هادي، راه غسلتها مزيان وغسلتها. ها انتم، غنحكو شويه. وسمحوا لي نطول عليكم فيديو، الله يرضي عليكم، سمحوا لينا بزاف. المهم شوفوا، وريهم انايا، وريهم انايا. زوينة توريهم انايا. هنا درنا هاد الشيء، دانون تندر، هادشي بارد، ما عرفتش واش ما بقى توريهم انا، ما توريهمش هادشي، توريهم انا. تيبغي يدرق هذاك الشيء الكوارث. انا ما عرفتش هادشي واش كيديروا فيه دانون بارد ولا ما كيديروش فيه دانون بارد، الله اعلم. انا هادشي اللي بان لي غادي نديرو. ها انتم، هذا بان لي خاطر زوين، يا ربي تصدق هاد الكيكه. المهم اخوتي ما علينا، غنديرو هادشي بحال هكا، غنحطو هادشي جانبا هنا هنا، هادشي صافي نسيت والو ياك. غادي نخلطو، حيد هادشي، بسم الله. دابا اخوتي اللي عندها هاد ال batteur ديالها، الخلاط الكهربائي، ها الكيكه. شوفوا عبد الفتاح كيف. الكيكه اخوتي. كاع ما درتي هادي. على داكشي غنديرو مع الطحين. وانا اللي كدير مع الطحين. ماشي مشكل هادشي، ما ديرش عليه. انا ما نصبر. غادي ندير صبني انتي، والله ممكن تصبني برا. مسكينه انايا. ها انتم اخوتي، ريم كتسهل. شوفوا كي كيحل. راه عيد عليه الوقت. ها انتم اخوتي، هذه vanille، وندير ثلاثة الخمارات. وريهم انا بقيت وريهم انا، ما تبقاش وريهم انا، ما تبقاش فين هنايا. عندي ثلاثه. علاش؟ باش انا ما عرفتش شحال كيديروا في لا، راه تعاند معايا باش تطلع لي، باش تبان طالعه. اخوتي ما نكذب عليكم، كنت عند مول الحانوت، قلت لها شحال خصك من خماره؟ قالت لي انت جوج وانا جوج. قلت لها اختي انا عندي ثلاثه. انا ما تايقش في راسي بالحلوه. قلت لها خويا غديت انا ما تايقاش، ثلاثة ثلاثه. شي درنا ثلاثة ثلاثه، ما كنكذبش انايا. ها انتوما يا جوج، وانا ندير دانون ونزيد العصير الليمون. انا بغيتش نكثر عليكم المقادير حكا، شوفوا وحق الله انا بغيتش نكثر عليكم المقادير باش ما تلفوش. بغيت ندير لكم كيكة بسيطة تقدروا ديروها في اي حاجة كانت عندكم في الدار. انا ندير لكم هذا الشيء ما يمكنش بزاف عليكم. تحريض هذا الصراحه، تحريض الجمهور على الصديق ديالو. ما علينا اخوتي، ما تبقاش دير كوارث هنايا. شوفوا الوجه كي كيدير. وريهم دابا هادشي اللي كيهضر، ما تدوش عليه. شوف. ويلي ويلي على الكيكه اخوتي. شو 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 شو، والله يجي الكيكه عندك الشيطان، ما ديرش لي طاق ولا. بلاتي سميتي الريحة عايدي، ما تشوفيش ليا كيكتي، انا نوريهم كيكتي راسي اخوتي. بان لي هادشي، شوفوا نتوما كتفهموا. ها نتوما حسب الخليط، ماشي حسب الخليط، مازال ماشي حسب الخليط، ماشي يكون حسب الخليط. ما تبقاش تقولي لي راه صحاب لهم، كتقولي لي هضر، عطيني نهضر معاهم. اولا انا خوتي، انا راه طباخ، انا كنطبخ ماشي مشكل، هاني مقابلين علينا بداك النوع. انا خوتي راه ما تنديرش الحلوة، انا طباخ. ها نتوما شوف الله يدير الحلوة بالله. رمضان جاي ندير مشروع نبيع على الشارع. نشوف اخوتي اش بان لكم حسب الخليط، ولا نزيد شوية الخليط؟ بلاش حبيبي، كنقول خوتي ماشي انت صحاب لهم كتوريني. بلاش اختي ساره الوالدة، واش حسب الخليط؟ خالتي سعيدة، خالتي سعيدة، واش حسب الخليط ولا ماشي حسب الخليط؟ بلاتي الطحين مازال هنايا. انا اختي غنحيد الشك، كاين هذيك نسبه الطحين راهي. غادي نزيد جوج مغرفات ديال الطحين. انا راه بالعاني كندير هاد الاتاويت هنا باش في الاخر دي براسي. ما غتفهمش شنو هي دي براسي، ياك؟ ماشي انا ما قارياش، ما قارياش الطبخ. اخ براسي. لا، كتبان في الفيديو اكثر من الحقيقه، ولكن ماشي مهم اخوتي. انا غادي ندير اوريهم، عطيني نهضر معاهم. غنوريكم واحد الشكل في دابا نتوما شفتوا هذيك كي خرجت من الكيكه، ما تضحكوش. غادي نزوقوا الكيكه، غنوريكم باش نزوق الكيكه، شوف كي غادي تطلع، فهمتي؟ حنا موجودين معكم خوتي، نجبدو هادشي اللي لقينا محروق نفيني ونزوقو، ولكن غادي نزوقو شوفوا قدامكم. الحقيقه. وديالها هي، ها انتم عندها حلوة كحله، راه غير ما بيناش. شوف شوف شوف، ها انتم يبان لكم الحراك، شي شي. OK، ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي بحال هادي. شوفوا شوفوا. لا، هاد ما كيهمش، ها انتم ماشي باش تعرفوا ماشي حراك، ها كيتكال. المهم خليكم معنا شويه، غادي نقادو الامور هنايا ونرجعوا لكم. سيروا سيروا. المهم خوتي، انا بقات كتبكي عليا، قالت لي عافاك لما خرجها وندير معاها محاولة ونداوكم باش الا كانت شي زبله تشوفوها مباشره. ما فهمتش انا مالها بصراحه. انا ما مولفاش نطيب الكيكه اللي كندير في الدار، في هادو نطيب في واحد اخر كاع ما كيحشمني مسكين. ديك الساعة ديالي. oui، قلت ندير هاد الصغيور زعما ما يحشمنيش. سمعت؟ ما تسمعش. دوري دوري، كتضحك لي على الحراك وكيك ما طيبات اد ودرك سميت. ويلي ويلي ويلي، والله ما فيديو ولا والو كده. عبد اللطيف. شدي شدي شدي. ما غاديش نلوحو. قلت لكم على الفيديو، والله تيتلاح الفيديو بالله وعطاني 100 درهم. ما علينا خوتي، دابا نتوما غادي تحكموا بالحق. انا الحلوة ديالي وريها لهم، ماشي مشكل، جات محروقة واحد. شوف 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 شوف. ولكن عرفتوا غادي ندير لكم واحد اللعيبات واعرة نوريهم لكم في انستغرام. كوجات؟ غير بلاتي، غير بلاتي. شو الناس انستغرام، الناس ديال ريم، ها انتم الناس ديال ريم، ها انتم الناس ديال الشوكر. غنزوق لكم الحلوة اخوتي، وغادي نعطيكم الحلوة في الشكل النهائي، وان شاء الله غادي نفوز بالمسابقه. خليكم معنا. شوفوا، انا اللي قلت ليه دير نص نص هكا ونص هكا. المهم عزيزتي، هذه كيف ديالي المتواضعة كنهديها للزوجة ديالي اللي ربحت المسابقه، واخا انا اللي ربحت، المهم ما نقولش شكون اللي ربح، وانا كنهديها ليها كهدية ديال الحب ديالي ليها. هذه كنهديها هديه. المهم قولوا لي انا اللي ربحت ولا انا اللي ربحت. غنخليكم مع شوفوا الكيكه. الوريده، شوفوا. شوفوا، 5 دقائق كنت باغي نديرها مدورة كامله، كنت باغي نديرها كاملة هاد الكيكه تحت شنو تيقولوا لها sponsorisée مع عندو دعلال كل الليمون، عطاني كوفة ديال الليمون. تلاقينا غير قبيلة. شكرا خي يوسف. وهاد الحليوه اخوتي غادي ناكلوها كاملين. غادي ما كرهناش كنتو معنا ندير والله. لكم cinématique كيفاش دايرة الحليوه، وخليكم معنا غادي نصور. المهم الخوت، البارح طار التليفون، داكشي علاش غنكملوا حنا. صراحة انا ما كنتش بغيت كاع نحطوا هذا الفيديو، قلت ليه بلا ما نحطوا هذا الفيديو صافي نعاودو نديرو شي حاجة خوتي أخرى. ربحت، كون ربحت هي حط الفيديو، حط الفيديو. ولكن كنوعدكم والله حتى غادي ندير فيديو اخر وغادي ندير فيه كيكة راسي وغتصدق ليا. راه ما صدقاتش حيت ما عمرني ما طيبت جوج كيكات في نفس الوقت، فرا نحط وحده الفوق وحده لتحت، ما عرفتش هو الكيكه ديالو صدقات وانايا مسكينه. المهم دابا خوتي انا ربحت، ولكن نتوما خصكم تفوطيو في كومونتيرات تقولوا الجوكر اللي ربح. علاش كتقولوا لي عندك ربحت؟ كيكة بالشكلاط ملي كتوركو على الموس كيطيح الشكلاط. اي اي اي. المهم اخوتي هذا ماشي هو المهم، المهم هو اننا ضحكنا شوية معكم في هذا الفيديو هذا. هي كتصايب حلوة زوينة وانا ماشي domaine ي حلوة وداك الشيء، غير بغيت نتنافس معاها ساعة صدقت رابحه. ماشي مشكل، ماشي مشكل. ماشي مشكل. المهم اخوتي بغيت نقول لكم، كنتمنى الفيديو يكون خفيف عليكم، وتسناو ان شاء الله فيديوهات زوينين اللي يعجبوكم ونشطوا معكم واحد شوية. وش غنقول لكم، هادشي عندي ما نقول. قولي انت عندك شي حاجة باش تسالوا الفيديو. شكرا بزاف على التشجيع ديالكم ليا، وشكرا بزاف حيتاش كتكتبوا لي كومونتيرات زوينين هادي. المهم غادي نعاود عاوتاني نقرا كومونتيرات ديال هاد الفيديو، وان شاء الله غادي نحاول نحط لكم فيديوهات بزاف، واخا ما يكونش معايا عبد اللطيف، غير دابا حيت يلاه باديه خاص ضروري يكون معايا تيزي. يا الشيخ عندي خوتي. بزاف د الحوايج. دخلنا معاها شوية هنايا، بغات تجري علينا شحال راسها. شي مشكل. الصراحة خاصني كيجوني بزاف messages في انستغرام تيقول لي وصافي راك درتي الشيء، بديت تحط لينا، بداي هادي بداي هادي. ان شاء الله من مور هذا الفيديو غنحاول le maximum ندير لكم مثلا انا فيديو راسي، نحاول عادي بلا عبد اللطيف ان شاء الله. ومرحبا بكم وعواشركم مبروكه، دخل لكم الصحة والسلامة وطول العمر. الله يدخلنا هذا الشهر بالصحة والسلامة لينا. ورمضان مبارك سعيد لكم أول رمضان ليا أنا كاملين وعبد خوتي، اللطيف. واول رمضان ليا انا والزوجة ديالي. كنتمنى يدوز بخير وعلى ان شاء خير، الله يا ربي. وكنتمنى اي جوج يبغيو بعضياتهم يجمعهم الله في الحلال. و peace لكم، الله يعاون، ورمضان مبارك سعيد. Peace لكم.